عملنا خطة، كم حدا هيك عبالهم يكونوا عصابة صغيرة، إنه نفاجئ ال fans ونعايدهم بين الميلاد وراس السنة، وهيك صار. خبرناهم إنه في صحافة بدها تلفن لهم، زبطت، إلى أن حكينا معهم وعملنا مفاجآت قد ما فينا بأرقام مش معروفة، بمطارح أو ال fans شخصياً مش كلهم ملتقيين معهم، ما بنعرفهم، ساقبوا بالقرعة. ما نقينا، برجع بكرر، طلعوا بس تنفاجئ من كل أنحاء العالم قد ما قدرنا تواصلنا معهم. شوفوا، رح نشوف كلنا سوا. كيفك فادي؟ No way. No way. شو أخبارك؟ أنا مصدوم عن جد. هيدا أحلى تليفون بحياتي. نحن بنحبك من قلبنا، ناطرينك بأستراليا. حياتي. حلا على هضامي كمان. الو. Hi حبيبتي. يا حلو حظي حلو، أنا شفت عيونك. ايه او لا؟ ايه. ايه او لا؟ ايه. هيدي الشمعة بدنا نضويها هلا. في حدا من اللي بدنا نتلفن لهم اسمها فاطمة، عيد ميلادها اليوم، حنفاجئها وحنضوي لها شمعة، نعمل لها happy birthday. يا دلاي، ينادى عليك. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. حبيبتي فطوم، happy birthday. بتعرفي بدي اعمل شيء انا وياكي هلا، بدي اعمل شيء انا وياكي. انت انفخي وانا رح اطفي الشمع. انت انفخي، غمضي عيونك. اعملي انت من هونيك وانا بطفيها من هون. واحد، اثنين، بس اعملي وش، اعملي وش، وانت اعملي، انت بدك تنفخي وانا بطفيها، okay؟ واحد، اثنين، يلا انفخي.